خلصنا كرة البلياردو وهنبدأ لعبتنا تاني في حلقة النهاردة حدوة الحصان. حلو. حدوة الحصان. الحدوة. النضوي هاي اللي هي. الحدوة. احنا بنسموها نضوة. طبعا ده فقيف الحدوة. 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 عندنا نضوة. القدوة اسمها ايه؟ نضوة. نضوة. قدوة دي قدوة. لا فكرة. يا الله. طبعا. ايه حكاية الحصان الأزرق الحبشي اللي عندك؟ عندي حصان ازرق حبشي بيلعب يعني بدراساج زي راس الخيل كده يعني اسمه بركه الازرق. اوكي. وهو انه ازرق يعني؟ لا هو مش ازرق, هو لونه جراي منقرش كده. اوكي. بس في سلو الخيل عندنا نقول عليه ازرق, ازرق حبشي. وده اوكي ده اللي بيعملوه في الفرح بيرقص والاكل. بس مش اي رقص, ليه بروتوكول. سيبك من اللي انت بتشوفيه ده. أوكي. الخطوات دي ليها حسابات تانية وليها تكنيك تاني يعني. رايت. اللي بجد يعني بيعرف بدول كمان, يعرف بكل حاجة. بس هنخدمه بالتقريبا. تقلقش احنا ما عندناش معلومات في كل حاجة, ما عندناش حاجات ليها علاقة. انا هتهزق تاني. لا حلوة ولا تتولى بيعرف كل حاجة يا ناس. في السؤال سألته اللي عنده يعني فيه عنده خبرة وفي الموضوع. خبرة. لا وبيقول لك هو الصح ده غلط وده صح. جايبيني قصاد مين؟ اي والله العظيم شوف بتخاف. انا معاك منك يا حبيبي, هدي كل المعلومات والطاقة. في عندك واحد كارلو اسباني ده. كارلوس. اوكي. عملت له باسبور. ده ليه باسبور اوريدي وليه واخد ستامب والبريد بتاعه لغايه الجد ال11 وبيسافر بقى لا ما بسفروش عندي في الفارم يعني. اوكي. بعد ما عرفنا عن معلومات السقه بالحصنه حننتقل لمعلومات زياد. زياد لا حاجه ثانيه. كان في انت ومخطوب مع زوجتك ومجرد تحيه كثير كبيره. كانت سمحت لي اجيب كلب. بس انتم كان عندكم مشكله كبيره يومها كانت ستؤدي الى هد العلاقه الحلوه دي صح؟ اتخانقنا ورا كلب؟ كلبين هم بصراحه كلبين بس لا وهي اللي هي عندك كلاب ايه الكلاب اللي عندك؟ اللابرادور. انا عندي لابرادور جولدن ريتريفر عفوا. عندي واحده جولدن ريتريفر. وعندي اللي هو الصغير ده اللي يوركشاير. بومرانيان. بومرانيان. واحد كده وواحد كده. بس انا عندي في لدرجه تنفصل عنها وتعمل مشكل مشان الصغير هيدا؟ اكيد عندي فيميل لبرادور كبير ده. مراتي يعني واخده فكره على الكلاب انها يعني مش لازم تهوهو ولا بيطلع منها وبر ولا بتعمل بيبي ولا بتعمل حاجه والكلاب تبقى يعني بتضحك وقت ما انت عايز وتحطها هناك فده كان سبب المشكل. شو انه ده بتحب الكلاب او ما بتحب الكلاب؟ لا انا بحبهم قوي درجه بقوا بيزعجوها وانا موافق على وجودهم في البيت. طب يا انا صلحت برافو مدام. احنا جبنا عيال بعد كده وخلاص برافو مدام. اللي بيها عليها لا خالص برافو. لا طبعا جوه البيت الكلمه للست على طول. مراتي كل في الكل حبيبي. برافو عليك.